عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا الغومون ديال لو ديرنيي جور دان كونداني دو فيكتور هيغو. بزاف الناس عندهم مشاكل في هذا الغومون، كتجيهم صعيبه حيت اللونغاج ديالها شويه قاصح وفيها لي شابيتر بزاف. دونك حنا غادي نبداو بها دابا باش يلاه نفهموها ونميتريزيوها مزيان. من هنا تيقرب لينا الجهوي ان شاء الله. بالنسبه لي اول مره كيشوف الفيديو يدير جيم ودير ابوني باش يوصلوا الجديد، واللي عنده شي اقتراح بالنسبه للفيديوهات الجايه خليه لنا في الكومونتير. نبداو. لو تيتر لو ديرنيي جور دان كونداني. بالنسبه لو تيتر حاولوا ما تغلطوش لو تيتر. الا غلطتوا في لو تيتر كتعطيو واحد الفكره للمصحح انكم ما شادين والو، ما عارفين حتى شي حاجه. يعني لو تيتر لا غلطتي فيه صافي المصحح كيولي كيقلب لك غير على السبه. لوتور اللي كتب لينا لو ديرنيي جور دان كونداني هو فيكتور هيغو. في ماجيسكول اش ماجيسكول، كتبتوهم مينيسكول مشات لكم النقطه ديالها. دات اي ليو دو نيسونس، قلت لكم اي كاتب من ديال لي غومون ثلاثه خاصكم تعرفوا امتى تزادوا فين تزاد وامتى مات وفين مات، وجوج ديال الكتب وحدين اخرين ديالو. بالنسبه لفيكتور هيغو لا دات اي ليو دو نيسونس، تاريخ ومكان الازدياد. ني او 1802 ا بيزونسون، زاد في 1802 في واحد البلاصه سميتها بيزونسون. دات اي ليو دو ديسي، تاريخ ومكان الدفن. مور en 1885 à Paris، مات في 1885 في باريس. اوتر اوفر، اي كاتب حفظوا لي جوج فقط، جوج ديال الكتب من غير الغموض اللي كنقرا. عندنا لي ميزيرابل، عزلت لكم جوج ساهلين اللي دغا كيتحفظوا ودغا كيتكتبوا. لي ميزيرابل البؤساء، نوتر دام دو باريس. لا دات دو بوبليكاسيون، امتى تنشرت القصه. حنا ما كتهمناش امتى تكتبات القصه، ماشي سوقنا فيها. نهار الامتحان كيسولونا امتى تنشرات القصه، كيقول لنا دات دو بوبليكاسيون ولا دات دو باريسيون، سي لا ميم شوز. غنكتبوا 1829 1829. بالنسبه ليبوك، الا سولونا على ليبوك كنغطي هاد جوج الارقام هادو 18 كنزيد عليها واحد كتعطيني 19. هاد جوج الارقام الاخرين حيدوهم، 18 زيدوا عليها واحد غتعطيكم ليبوك القرن. بالنسبه لو جونغ، لو جونغ دو رومون، رومون اتيز، ça veut dire quoi رومون اتيز؟ رومون اتيز هي واحد الغومون تكتبات، روايه تكتبات باش تدافع علينا على واحد الاطروحه، عندها واحد الموضوع كتدافع عليه. اشنا هو هاد لاطيز ديالنا حنايا اللي كاينه في هاد لو رومون؟ لاطيز هي لو تيم، لا ميم شوز. لاطيز يا اما يقولوا لكم عطيوني لاطيز يا اما يقولوا لكم لو تيم. لو تيم هو لا بين دو مور، حكم الاعدام، ولا غنسميوه بسميه اخرى لا بين كابيتال ولا لا كونداناسيون ا مور. هادو ثلاثه راه بحال بحال اللي كتبتو فيهم صحيحه. لا بين دو مور، لا بين كابيتال، لا كونداناسيون ا مور. هذا هو لو تيم. ملي يسولوكم على لو تيم ولا لا تيز غتكتبوا وحده من هادو. من يقولوا لكم لا تيز ديفوندو بار لوتور، اشنا هي هاد الاطروحه اللي كيدافع عليها الكاتب. ما قالوش لكم لا تيز وسكتوا، لا قالوا لكم لا تيز وسكتوا غادي تكتبوا لا بين دو مور ولا لا بين كابيتال ولا لا كونداناسيون ا مور. اما الا قالوا لكم لا تيز ديفوندو بار لوتور، يعني الاطروحه اللي كيدافع عليها الكاتب هي لابوليسيون دو لا بين دو مور، الغاء حكم الاعدام. فيكتور هيغو دار لنا هادشي باش يلغي حكم الاعدام. لا بين l'abolition de la peine de mort. Il y a la peine de mort, ou la peine capitale, ou la condamnation à mort. Le personnage principal, ou le narrateur. ملي كنقول لكم لو بيرسوناج برينسيبال ولا كنقول لكم لو ناراتور، شكون هو هنايا؟ هو لو كونداني ا مور، هو داك الشخص اللي محكوم عليه بالاعدام. حنا ما عارفين لا الاسم ديالو لا الجريمه اللي ارتكب لا حتى شي حاجه، فقط غنلقاو في واحد لو باساج غنلقاو لاج ديالو إلي اجي دو 40 ans. انا عطيتها لكم دابا وني غنخدموا داك لو باساج اللي اكتشفنا فيه العمر ديال لو كونداني. صافي دابا نمسح السبوره باش ندوزو نكملوا لي زانفورماسيون الاخرين. دابا نكملوا بالنسبه للفوكاليزاسيون والرؤيه اللي عندنا في لو ديرني جور دان كونداني. فوكاليزاسيون انترن، رؤيه داخليه، حيت اللي كيعاود لينا هو اللي واقع ليه هادشي. فوكاليزاسيون انترن كار لو ناراتور اي او ميم طون لو بيرسوناج برينسيبال، هذاك اللي كيعاود لينا الراوي هو في نفس الوقت لو بيرسوناج برينسيبال، الشخصيه الرئيسيه.
هاد الجواب ديال فوكاليزاسيون انترن غتلقاوها في لا بواط ا ميرفي، حيت اللي كيعاود لينا سيدي محمد هو او ميم طون لو بيرسوناج برينسيبال، لو ناراتور هو سيدي محمد و لو بيرسوناج برينسيبال هو سيدي محمد وهو اللي واقع ليه هادشي. دونك فوكاليزاسيون انترن نفس الجواب يتحط سوا كانت لا بواط ا ميرفي سوا لو ديرني جور دان كونداني ما يوقع حتى شي تغيير. لو registre littéraire ou bien la tonalité، يا اما غيقولوا لكم لو registre littéraire ولا التوناليتي. اش غتكتبوا؟ باتيتيك تراجيك. باتيتيك ان لو كونداني كيكتب هذاك الشيء اليوميات ديالو لو جورنال دو سي سوفرونس باش ياثر فينا. هذاك الشيء علاش فيكتور هيغو ما عطانا حتى شي انفورماسيون على لا كريم كومي بار لو كونداني، حيت كون قالوا لينا الجريمه اللي ارتكب لو كونداني ما غاديش يبقى فينا وما غيأثرش فينا وما غتكونش عندنا لا توناليتي باتيتيك. ما علينا، دابا غديروا باتيتيك او تراجيك. اللي تلف نهار الامتحان اين وحده فيهم غادي تكتبوا باتيتيك على هذا الشكل باتيتيك وتفتحوا القوس وتكتبوا تراجيك، حيت اصلا تراجيك عندنا الموت والموت كاين في الغومون كامله، وتراجيك شفناها في انتيغون. لو registre دو لانغ او بيان لو نيفو دو لانغ. الا سولونا عندنا 3 ديال لي نيفو دو لانغ. لو نيفو سوتوني هي اللغه المالوفه عندنا، لو نيفو فاميلي اللغه اللي كندويو فيها في الشارع، ولارغو هي لغه السجناء، هي اللغه اللي كيدويو بها الحباسه مع بعضياتهم. لي ليو دو لاكسيون، الاحداث كدور لينا في 3 ديال البلايص، بيساتر، الكونسيرجوري، لوطيل دو فيل. هادو هما 3 ديال البلايص اللي خاصكم تكونوا عارفين. هاد بيساتر بقى فيها لو كونداني من الشابيتر 1 حتى ل 21. هادي ما عادتش لكم تحفظوها، ما تحفظوهاش، حيت نهار الامتحان ملي غيعطيونا الباساج ما يمكنش لي انا غنعرف حق هذا هو الشابيتر 43 ولا هذا هو الشابيتر 9، ما يمكنش لكم تعرفوا. فقط غادي نعرفوا الاحداث اللي كاينه في كل سجن، هو باش غادي نعرفوا نصوبوا لا سيتوياسيون دو باساج. اما باش نحفظ الريزومي ديال لي شابيتر، عندي 49 شابيتر، امبوسيبل نحفظ الريزومي ديالهم، راه كل شابيتر فيه روينه ديال لي زيفينمون، يعني غناخذوا داكشي اللي غادي نحتاجو فقط لا غير. بيساتر، كونسيرجوري، لوطيل دو في، هادو هما 3 ديال البلايص اللي غيدوز منهم لو كونداني. بيساتر غيبقى فيها 6 سيمين، 6 ديال السيمانات. لو جور دو سون اكزيكوسيون، نهار غيتعدم غيتحول من بيساتر الكونسيرجوري، ومن الكونسيرجوري غيتحول في نفس النهار لوطيل دو في. هنا فين كاينه ساحه الاعدام لا بلاص دو غريف. غادي نديرو لي ديتاي ديال هاد لي 3 ليو ان شاء الله. دابا غير باش تركزوا معايا، بالنسبه للناس اللي باقي ما دوزوش الفرد انا غير وريتكم لو ليو دو لاكسيون اللي يقدر يكون عندكم نهار الفرد. البيساتر من شابيتر 1 ل 21، كونسيرجوري غيكون في الشابيتر 22 حتى 47، لوطيل دو في من 48 حتى ل 49. عندنا 49 شابيتر. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الفقره مزيان. دابا غنديروا البريزونطاسيون دي بيرسوناج، دوك الشخصيات اللي خاصنا ثاني نكونوا عارفين. بيان سور غنبداو بالبيرسوناج المهمه عندنا هي لو كونداني. لو كونداني هو الشخصيه الرئيسيه اللي عندنا. لو كونداني هو لو ناراتور الراوي، اي لو بيرسوناج برينسيبال والشخصيه الرئيسيه. اي ان نوم كولتيفي، رجل مثقف يعني واعي قاري، ماشي شي واحد اللي ما قاريش امي. اي ان بير دو فامي، هو اب لعائله. الى اون فام، عنده الزوجه ديالو باقا على قيد الحياه، ما عارفين سميتها، هنونا. اون في، عنده بنته سميتها ماري، ام ماجيسكول. اي اون مير، عنده الام ديالو حتى هي باقا على قيد الحياه، ما عارفينش هي سميتها. الي اجي دو 40 طون، قلت لكم العمر ديالو 40 عام. هذه يقدر ما يقولش لكم الاستاذ في القسم، ولكن غادي نطيحوا غادي نخدموا الباساج اللي فيه هاد لافورماسيون هادي. ما علينا، عقلوا على البريزونطاسيون ديال لو كونداني. هو لو ناراتور، انا كنعاود، الحاكي، لو بيرسوناج برينسيبال، الشخصيه الرئيسيه. اي ان نوم كولتيفي، يعني رجل واعي قاري. اي ان بير دو فامي، هو اب لعائله يعني مجوج، عنده مرتو. الى اون فام، اون في، بنتو كي سابيل ماري. اي اون مير، والام ديالو. الي اجي دو 40 طون، وهناونا ما عارفين لا مو اسميتها لا مرتو اسميتها لا هو سميتو، نيت ما فيكم ما يحفظ. بنتو فقط اللي عارفين سميتها ماري.
Marie, la fille du narrateur. بنت الراوي، la fille du narrateur, la fille du condamné, la fille du personnage principal. âgée de 3 ans، عندها 3 سنين. فخيوش، هاد فخيوش هادي السميه ديال واحد الشخصيه حتى هي، راه ماشي سميه لو كونداني، راه البطل ديالنا ما عارفين سميتو. ان اوتر كونداني امور، واحد الواحد غيتلاقى معاه لو كونداني في الكونسيرجوري في السجن الثاني سميتو فخيوش. دابا نوريكم لي زيفينمون اللي غيوقعوا في الكونسيرجوري اللي منهم غيتلاقى مع فخيوش، وليني ما تلفوش. فخيوش ان اوتر كونداني امور، ماشي هو لو كونداني امور اللي كنخدامين عليه حنا دابا غندوزو لشخصيات اخرين خصنا نكونوا عارفينهم. دوطخ بيرسوناج. لو بورو هو منفذ الحكم، هو اللي غينفذ الحكم ديال الاعدام. لو سيرفيتور دو لا غيوتين هو المسؤول على ديك المشنقه. سولوي كي ابليك لا بين دو مور، ابليك هذا هو اللي كيطبق حكم الاعدام. لا بين دو مور او لا بين كابيتال او بيان لا كونداناسيون ا مور. لو بريتر هو لوم دو ريليجيون، رجل الدين. لا فول، راه هنا فول ماشي فال، ماشي دو زير، لا فول سي لي سبيكتاتور، هما ديك الجوقه. لا فول هي ملي كتشوف دابا بنادم مجموع، ديك الجوقه كنسميوها حنا لا فول. سي لي سبيكتاتور، دوك اللي كيتفرجوا فينا. اسيستي ا ليكزيكوسيون دو كونداني، هادو هما اللي غيبغيو يحضروا الاعدام ديال لو كونداني. بالنسبه لو كونداني حنا راه ما عارفينش واش غيتعدم في الاخر ولا لا. غتسالي لينا الغومون ب 4 اور، مكتوب فيها 4 اور، ما عرفناش هذيك مع داك التوقيت اللي هو 4 واش مات ولا ما ماتش. خلاو لينا لافان اوفيرت باش حنا ايماجيني واش غيجي العفو وغيتعتق، غادي يتعدم، غادي ما عرفناش. المهم النهايه ديال لو غومون لو ديرني جور دان كونداني ما بيناش وما واضحاش. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي خصكم تحفظوه وتكونوا عارفينه باش يلا تمشيو معايا مزيان في الفيديوهات الماجيه ان شاء الله. دابا غادي نخدموا لو شيما ناراتيف ديال لو رومون لو ديرني جور دان كونداني. لا سيتوياسيون انيسيال، وضعيه البدايه. لو بيرسوناج برينسيبال، الشخصيه الرئيسيه، موني يعيش، اون في حياه، هوروز سعيده، اي ترانكيل افيك سا فامي، يعني الوضعيه البدايه ما فيها حتى شي مشكل. الشخصيه الرئيسيه كتعيش واحد الحياه سعيده وهادئه مع العائله ديالها افيك سا فامي. هادشي اللي واقع للشخصيه الرئيسيه. هاد لا فامي شكون؟ سا فام مرتو، صافي بنتو ماري، او سا مير امو. ليليمون بيرتورباتور، يعني مادام عندنا وضعيه بدايه مكامله ضروري عندنا واحد المشكل. هذا المشكل هذا اللي غيجي غيبرزط لنا لو رومون. لا كريم، الجريمه، كومي المرتكبه بار لو بيرسوناج برينسيبال، يعني كان جالس لو كونداني ما عليه ما بيه، عايش مع عائلته بخير، ناض ارتكب واحد الجريمه. هذيك الجريمه هي ليليمون بيرتورباتور، هي اللي غتغير المسار ديال الحياه ديالو. لا كريم كومي بار لو بيرسوناج برينسيبال، الجريمه المرتكبه من طرف الشخصيه الرئيسيه. سي ان كريم، هي جريمه كي غاست فاغ. فاغ هنا ما كنعنيوش بشي حاجه واسعه وكبيره، لا، فاغ يعني غامضه، هنا كنعنيو بها غامضه. هاد الجريمه غامضه ما عارفينهاش، ما قالهاش لنا فيكتور هيغو. في الاخر ديال لو رومون في لي شابيتر الاخرين من 40 والفوق حتى ل 49 تما فين غنلقاو داوي لينا على الدم، على لو سون. بروبابلومون ان مورتر، احتمال ان تكون جريمه قتل. دابا نخدموا هاد لو باساج اللي فيه هاد البارتي هادي اللي عرفنا فيها انها تقريبا تقدر تكون جريمه قتل. لي بيريبيسي، مادام ارتكب جريمه الا وعنده واحد المخلفات هاد الجريمه هادي. لي بيريبيسي. لاغيستاسيون دو بيرسوناج برينسيبال، توقيف ديال الشخصيه الرئيسيه، يعني الشخصيه الرئيسيه غتوقف، ارتكبت جريمه غتوقف. لو بروسي او لو جوجمون اي لا كونداناسيون ا مور. لو بروسي او لو جوجمون هو الحكم، يعني الحكم وحكموا عليه بالاعدام، يعني ما توقف داك الشخصيه الرئيسيه لو ناراتور توقف تحكم عليه بالاعدام. ملي غيتحكم عليه بالاعدام غيديوه للسجن ديال بيسيتر. لو ترانسفير à la prison de Bicêtre،
غيديوه للسجن الاول اللي سميتو بيسيتر و il reste 6 سيمين، غيبقى في هذاك السجن 6 ديال السيمانات. غتقولوا لي علاش ما مشاوش طبقوا عليه الحكم من هنا يوم ولا يومين وهناونا؟ لا، بقى 6 سيمين تما حيت دار الطعن ديال الحكم وبغى يستأنف الحكم، يعني على الله ينقصوا عليه يعطوه الاشغال الشاقه ولا يديروا ليه شي حكم واحد اخر من غير الاعدام. سي بوغ اتوندر لو بوفوار اون كاساسيون، يعني كيتسنى الرد من المحكمه ديال الاستئناف. من شابيتر 1 حتى 29 كاين هادشي هذا اللي قلت لكم. دابا غادي نكملوا لي بيريبيسي. لي بيريبيسي. في لي بيريبيسي عندنا واحد ليفينمون تا هو مهم، لو جور دو سون اكزيكوسيون، النهار اللي غيتعدم فيه لو كونداني، إلي ترانسفير غادي يحولوه على كونسيرجوري، غيمشي من السجن الاول اللي هو بيسيتر للسجن الثاني اللي هو الكونسيرجوري. غادي يخرج مع 7 من السجن الاول اللي هو بيسيتر، غيوصل مع 8:30 للسجن الثاني اللي هو الكونسيرجوري. غيبقى فيه حتى 3 غيدير الديبار باش يمشي لا بلاص دو غريف اللي كاينه في لوطيل دو فيل. قلنا لو جور دو سون اكزيكوسيون il est transféré à la conciergerie où il rencontre، هنا فين غيتلاقى مع فريوش. فريوش سميه بلا لونغ لارغو اللي قلت لكم في قبل، سميت واحد لوطر كونداني امور، ماشي سميت لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا. غيتلاقى مع ان اوتر كونداني امور اي صافي ماري، ويتلاقى حتى مع بنتو الخادمه غتجيب ليه بنتو تشوفها حيت مرتو مريضه ومو مريضه. صافي ماري كي نو لو ريكوني با، بنتو ما غتعرفوش حيت غيضعف، لابس اللبسه ديال الاعدام، اللبسه ديك اللبسه الحمراء، ولات عنده لاباغ باللحيه ما عرفاتوش، وكتصحاب بها مات. لو ترانسفير ا لوطيل دو فيل، غادي يحولوه من الكونسيرجوري لوطيل دو فيل، غيدير ديبار من الكونسيرجوري مع 3 à l'hôtel de ville alors qu'il lui reste 1 heure à vivre، حيت هو في الاخر تاع لو رومون غتلقاو مكتوبه 4 heures، يعني 4 خصو يتعدم، يعني ملي غادي يحولوه مع 3 غتبقى ليه ساعه ديال الحياه باش يعيش. لو ترانسفير à l'hôtel de ville à l'heure qu'il lui reste، بقى ليه 1 heure à vivre، بقى ليه ساعه ديال الحياه باش يعيش. لو دينومون شنا تا في اونتيغون، يعني اللي قبل النهايه، او لو بريبار كيوجدو فيه، او لوي في سا طواليت. شنو هي او لوي في سا طواليت؟ يعني كيحسنوا ليه راسو، كيقطعوا ليه الكول ديال القنيجه باش ما يبسطوش من يبغيو يقجوه. اي اون لي مين ا لا بلاص دو غريف، وغادي يديوه للساحه ديال الاعدام. علاش؟ بوغ ليكزيكوسيون، باش يتعدم. هاد لا بلاص دو غريف كاينه في لوطيل دو فيل، زقيو معايا باش ما تلفوش. كاينين 3 ديال لي ليو. كاين بيسيتر غيبقى فيها 6 سيمين، النهار اللي غيتعدم فيه غادي يتحول من بيسيتر للكونسيرجوري، غادي يخرج من بيسيتر مع 7 غيوصل مع 8:30 الكونسيرجوري. غيتلاقى في الكونسيرجوري مع فريوش ومع بنتو ماري، غادي يهزوه من الكونسيرجوري مع 3 غيدير ديبار، غيديوه لوطيل دو فيل. في هذاك لوطيل دو فيل كاينه لا بلاص دو غريف، كاينه ساحه الاعدام. هذيك الساعه غتكون باقا ليه ساعه باش يعيش، غادي يحسنوا ليه راسو، غازي لي شوفو، وغادي يقطعوا ليه الكول تاع القامجه ديالو، وغيديوه لا بلاص دو غريف. لا سيتوياسيون فينال، وضعيه النهايه. هنا ما كنكتبش على قبل حيت ما غاديش يبان لكم مع الضوء داكشي علاش. لابسونس دو سيتوياسيون فينال، ما كايناش وضعيه النهايه، انا ما كايناش، بويسكو لوتور حيت الكاتب لاس لو شوا، خلى الاختيار او ليكتور القراء ديماجيني يتخيلوا لا فان، سي اون فان اوفيرت. يعني هاد فيكتور هيغو ما عطاناش النهايه، كتب لينا 4 في الاخر وخلاها لينا بحال هكا. يعني كاين اللي غيقول تعدم، كاين اللي غيقول جاه العفو حتى لاخر لحظه، كاين اللي غيقول صافي غيطبقوا عليه حكم اخر كل واحد اشنو غادي يعزل. المهم ما عندنا سيتياسيون فينال بويسكو لوتور لاس لو شوا، خلى الاختيار او ليكتور القراء ديماجيني يتخيلوا لا فان، سي اون فان اوفيرت. نتمنى تكونوا فهمتوا لو شيما نيغاتيف ديال لو ديرني جور دان كونداني. هادو هما لي زيفينمون اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان. راه كل حاجه هنا عندها واحد الشابيتر ديالها ولا 2 شابيتر
ديال الخدمه. بحال دابا ملي غيتلاقى مع فخيوش ومع بنتو راه طويل داكشي، يعني لو شابيتر غير حنا كنختصروا لي زيفينمون المهمين. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي واللي فيه استافد يبارطاجي مع صحابو، وما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد، واللي عنده شي اقتراح بالنسبه للفيديوهات المقبله يخليه ليا في لي كومونتير.